يلا نبدأ مع بعض يا أسيل، وحبايبنا ما ينسوش يعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة. النهاردة هناخد مع بعض ساوند ج ج وأول حاجة هناخدها النهاردة بساوند ج هي جالي جالي. يلا كده، يلا نتحرك زي الجالي ده. بيتحرك ازاي؟ يلا نتحرك زيه. اوه جا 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 جالي. عايزة تعرفي الستوري بتاعت جا ساوند جا؟ يلا بينا نعرفها مع بعض. يلا بينا. Inky was making jam sandwiches for their picnic. كانت إنكي بتحضر سندوتشات المربى اللي هي اسمها ايه؟ جام للرحلة بتاعتهم. She had also made a lovely jurgly jelly. صنعت كمان jelly بيتحرك. Look, she said, holding it up for Snake to see. انظروا. خلينا نشيلها، اللي هو نشيل الجلي لحد ما سنيك يشوفها. شايفة يا أسيل الإنكي؟ ها، شايلة الجلي كده علشان سنيك تشوفه بيعمل ازاي. جا بيتحرك. جالي. يلا بينا هناخد كلمات بتبدأ بساوند جا. دي اسمها جام يعني مربى. ده اسمه جات جات معناها طائرة نفاثة. وده اسمه جاكيت. برافو عليكي. جاكيت. شفتي البنوتة دي بتعمل ازاي؟ تتحرك زي الجالي. جالي. طيب يلا بينا نسمع الأغنية بتاعتنا، الأغنية بتاعت ساوند جا. Jelly and jam, jiggling on the plate. Oh, what will I eat with it? Ja. Jelly and jam, jiggling on the plate. Oh, what will I eat with it? Ja. يلا علشان نتعلم نقرا مع بعض ناخد planting. يلا أول كلمة عندنا جات. جات. job. jig. اللي بعدها جاب. جاب. واللي بعديها just استنونا في حرف جديد وحلقة جديدة من الجولي فونكس.